السلام عليكم الاخوان، بونسوار ا توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كيما صرات العاده باش نشوفوا كينتي جديد ديال غدا فوندغودي لو 17 ديسمبر 2021. غيكون غدا مع جوج قلق سماين، دونك بكري 51,000 ديال الاورو، 2850 مترو كروسه في الباري فانسان رينيون ان كورس ان 14 باردون. دونك قبل ما نلعبوا هاد الكينتي ديال غدا ندويو على ديال اليوم. دونك بالنسبه ديال اليوم يعني بعض المرات كتبقى حتى الليل، كتبقى حتى كتشوف الكوطاج عاد كيبان لك شنو غادي تلعب. مي صراحه نقدروا يتخلصوا عندي غير الناس اللي كيلعبوا صحيح نيت، حيت اللي كيلعب صحيح ضروري كدير ليه لو جو ديفونس كيتسمى هذاك، هو الكوفراج ديالك. دونك من بين اللعب ديال الكوفراج اللي لعبنا طحنا في بونيسات اليوم بارطاجيهم معكم. دونك بالنسبه للبونيسات اللي طحنا هنا كما كتشوفوا التسعود كان كوفراج، زدنا طاحوا في لي بونيس 3، وهنا زدنا حتى داك 16 تزاد كوفراج، هو التسعود تجمعوا الان تا هو كوفراج. يعني كاع دوك نوامر راه كتكوفري بهم اللي كيبقاو، دونك طاحوا بونيسات هكاك تما. مي الصراحه لو جو اللي عطيت في الفيديو يوتيوب كانت لوجيك، وبالنسبه للاي لوجيك راه كتفكر ليها حتى هي، وكتحاول باش هكا تكوفري على اللعب ديالك. يعني الا جات هذيك النمره تساطحها بحال ما هكا كتلعب هذا جاري مع هذا ودا جاري مع هذا، وكتحاول تزيد ملي كيكون لو جو كومبلي كيتسمى هذاك، كدير ديفونس ديالك باش اوكا ما طاحش لك. ولعبنا 8 طوال صراحه ما فيهمش حتى بونيس 3، يعني نفس النوامر تقريبا اللي في اليوتيوب. دونك كيبقى هذا هو لو جو. كاين تتفرق لينا 14 3 تحيد تلعبوا في لعبه، وملي دخلت 9 و16 عاوتاني كيتحيدوا من اللعب وكتبقى غدا بحال ما هكاك. دونك كينتي كان صعيب، كانت كورس اوفرت اليوم 1300 متر الرمله، يعني معروف هذاك الشيء هو اللي كاين على تسطحتي مع الكينتي وصافي. دونك اون كومونس ديال غدا هذا مشى avec le numéro 1 c'est Disco, l'entraîneur Cuillère, le jockey David Thomain, déféré des 4. Donc le monté 3e, déslancé et 6e, automatiquement le 1 c'est mort. Et on continue avec le numéro 2, c'est Well des Prieurs, l'entraîneur Vial, le driver c'est les Bourgeois, 9e, 5e, déslancé 6e, 3e et 5e la musique diallo. Donc كابورغ بيرنيلي ما عمرو ما داير فانسن هنايا، كيبقى اترونجي. دونك شكون رابح هنايا؟ لقيت شي خيول غالبهم الا كانوا من الخيول الممتاز وخاسر هنا مع كادور ومع ايغل باس. دونك هاد دو تا هو اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 3, Eagle Pass, l'entraîneur de Jesus, le jockey Rochard, 7e, 4e, 2e. Donc تا هو خاسر مع هاد لالين ديال كادور دي، كادور دي اللي هو اين نمرة هو الكات. دونك هاد الكات هو كادور دي بابل 3 غنقتلو تا هو سي مور. الكات كادور دي بابل اللي كيضربهم كاملين هو هذا، كان اوتسايدر هنا اللي ضربهم. مي تا هو صراحه بالنسبه ليا لونترينور هيلاس، لو جوكي لو درايفر فير كروز، ديفير دي 4 0 8 اريتي ديستونسي. دونك ما بان ليا فيه ما يتلعب سي مور هاد الكات. Et on continue avec le numéro 5, c'est
Oldegard, l'entraîneur CNET, le même entraîneur, le même driver, 4e, 6e et 5e distancé, داير الباري فاسن هنايا. دونك حتى العودة اللي مكيديروش التيران يعني صعيب عليهم الحال. دونك بالنسبة ليا هاد الخمسة غادي ناخدو ك اوتسايدر اللي مالا يقدر يدير الكاتريام بلاس ولا 5e place. Donc, et on continue avec le numéro 6, c'est Dek Dedi, l'entraîneur Mari, le jockey CH Mari, 2e, 5e, 2e, distance 0, 2e et 4e في la musique ديالو كيبقى étranger جاي يتدرب ولهذا غناخد 6 كطوكار ما دايرش الفانس فهاد لي كورس. Et on continue avec le numéro 7, El Matador, l'entraîneur Franck Auvry, le même entraîneur, le même driver, 2e, distancé. عود ديال لوكروز لاروش هو كيبقى étranger ما تقدرش تجي وتفرط فيه. دونك هاد السبعة غناخدو حدا 6 طوكار عاد كتزيد تخدم عليهم بالليل وكتشوف لهاد لي زيترونجي شكون غتاخد وشكون غادي تقسل. دونك on continue avec le numéro 8, c'est Désert des Banes, l'entraîneur sur nous, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, 2e, 7e, 0, 0, 0 et distancé. هذا كان كيجي الفانسن. دونك هنا كيبقى غالب هنا خاسر في لوتوستار مع لا لين ديال 13 ما تقدرش تقتلو. دونك لويت troisième طوكار تا هو غادي ناخدو كطوكار. Et on continue avec le numéro 9, c'est Jemb Dorguer, l'entraîneur Hegwit, le jockey Franck Nivar, déféré des 4, on garde 8 ans, 2e, 3e, 5e, 6e et 4e في la musique ديالو. دونك هاد الناف داير الفانس هنايا هنا خاسر مع ديسير دو بانيس اللي خديتو كطوكار. هنا فيسي خسر مع 13 ما كيبقى عنده حظ باش يجي تا هو داير الفانسر. وناخد لكم الناف كاوتسايدر. دونك لو نيميرو 9 سي اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 10, c'est Concerto Cointry, l'entraîneur Dromingue N, le driver c'est Dromingue T, déféré des 4, 4e, 7e, premier في la musique ديال 10. شفت وقيلا درومينغي في شي بلاصة أخرى لا هداك روشار. دونك هاد درومينغي غندخلو نشوفو المزايا والخصائص ديال هذا. عنده 9 سنين. هذا غادي مع هاد جاكو زاز عود مزيان ومخير. ضربو هاد الابسوم دي بالرافان 2850 متر مشى معاه كطوكار مي ديجا غادي في الفانسن مزيان. هنا عاوتاني في الفانسن توجور كيمشي طوكار. نشوفو هاد ابسون هو 11 العشرة كيبقى فلالين ديالو. دونك العشرة تاهو متقدرش تقتلو وغادي نلعبو كاوتسايدر. كل numéro 10 c'est un outsider. Et on continue avec le numéro 11, c'est Epsom Derfree, l'entraîneur Jean-Michel Baudouin, le jockey Eric Raffin, déféré des 4, premier distance 0, deuxième, premier. دايرها في الفانسن. عنده 2 كورس في الفانسن رابح فيهم. لي زوطخ وحده ديستانسا وحده نون بلاسي مي كيمشي في دي بري لي هما طالعين 58 52. هادي 80,000 وهادي 85,000. غدا شحال عندنا 51,000. دونك يقدر يربح وغادي ناخد هاد 11 كفافوري. دونك le numéro 11 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 12, c'est Candidat d'Orteg, l'entraîneur Gapopo, le jockey Mathieu Moutier, déféré des 4, 9e هنا في الفانسن 67,000 ديال الأورو. 58,000 الأورو ما بانش فيها معاهم في باري فانسن.
هنا مشى طوكار فهاد 97,000 الأورو 119. دونك 58,000 الأورو في أونغاين سواسي دار نافيام. هنا مشى مع ديلفينو في كورس أوروبيان ودار سيزيام. مشى طوكار عاوتاني 80,000. هنا في باري فانسن 80 مبانش فيها. هنا في 58,000 ديال الأورو، يعني غدا 51,000 ديال الأورو اللي هو قل منا. مشى ب92 وداقا بوبو نفس المسافة وما دار والو. دونك الدوز بالنسبة ليا غدا نقدر نلعب عليه شي 12 درهم ونقتلو، يعني فحال اتونسيون منو على حساب هاد اول مرة غيدي هاد ماتيو موتير راه غفال. غدا عفوا 2875 كاين برومي بوطو و كاين دوزيام بوطو. دونك من برومي بوطو 5 6 7 تقدر تجي منهم شي جوج ولا نمرة، و تباقي راه دوزيام بوطو راه صحيح. دونك دوز ملي مروندي سي مور مبقيتش لعب. Et on continue avec le numéro 13, c'est Elo Dompierre, l'entraîneur Hayon, le jockey David Bon, 4e, 2e, 4e, 5e et 4e. Donc 13 مخيخ في الفانسن مالغري خاسر مع هاد الكونسيرتو اللي هو درومينغي في ليون باريلي. كيبقى بالنسبة ليا 13 فافوري. دونك لو نيميرو 13 سي ان فافوري بوسيبل غدا 11 13 في الجيملي او في لا بلاص كاينه. Et on continue avec le numéro 14, c'est Denis Shore Devif, l'entraîneur Thomas, le même entraîneur, le même driver, 9e, 5e, 5e, 3e et 5e. خاسر مع 13 في لالين ديالو دار عليه 9e مشى 53. 13 غدا براسو قدر ما يربحش. دونك هاد الكاطورس هو سي مور. هكا الاخوان نكونوا سالينا الكينتي ديالنا وختمناه. 8 نويم راسبين فافوري اوتسايدر اي طوكار. دونك تقدروا تاخذوا منهم واحد السالي مزيانين وتلعبوهم. بالنسبه يسمع الفيديو واحد جوج نويمرات راه ديجا عاوننا بهم، ومن البرومي بوطو تما فين بنادم خصو يزيد يخدم ويقرا مزيان باش يجبد جوج نوامر ديالو. هادشي اللي نقدر نعاونكم به. دونك ما بقى لي نقول لكم كان معكم جروب اون ليكين تي في. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توسي ا توتي، ميرسي والله يعاونكم الاخوان.